نحبوا عليها. Okay، طيب شو سيارة احلامك؟ G-Class. G-Class. سقتها اليوم، اول مرة بسوقها اليوم. سكتيها اليوم، شو رايك بال G-Class؟ Wow، روعه. طب بس انت كم عمرك رحمة؟ راح اسوي 24 الشهر الجاي. 24 سنة. طب انت مرتبطة ولا single؟ لا، single. قولي والله. والله. والله من عيونك مبين لا. ليش بكذب؟ لا. والله single. من عيونك يعني single. Single، والله single. طيب عمرك ارتبطتي؟ دخلي. عادي الكل بيرتبط، سليمان ارتبط، عمل ساوى. لا، لا. منال اكيد ارتبطت بحياتك. علاقة حب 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 جدية جدية. أكيد مفيش- حب. مفيش. ولا مرة حبيتي؟ تعلقت، ديما نقولها في ال live، يطلعكمش explore، انا نقول ديما تعلقت. انت تعلقتي بس ما حبيتي؟ تعلقت بس ما حبيت. طب شو الفرق بين تعلقت وفرق انك حبيتي؟ الفرق انه كما نقولوا احنا تعلقت بشخص، كل يوم نحكي انا وياه كل شيء، بس ما تعرف لي، بس تعرف ليش. ما اعترف بس لك انه ما بحبك. اعترف ليش ولا ما اعترفتلوش، فهمت؟ طب لو اجى يعني حب من طرف واحد؟ لا، مش حب. يعني أنت هو يحكي بتحبيه؟ معي كل يوم وانا نحكي معاه كل يوم. بس أكيد يعني أنا انتوا فيه. اثنين بتحكوا مع بعض كل يوم، بس انت ما اعترفتي. بس انا مستحيل يعني اجي للشخص اقول له انا نحبك، تستناه هو يجي يقول لي. يعني انت بدك اذا شاب يعني بحبك يجي يقول لك رحمه انا بحبك. اي، لازم الشاب، من البنت تجي تقول له انا بحب شبيك. طيب هسه لانك انت بتعزيه ما حاولت تلمحي له انك لا لا. بتحبيه؟ لا لا، تعلق، ما فماش حب كله. طب هو ليش تعلق. ما اجى حكى اعترف لك انه مرة بحب؟ احكي له عادي، انت شكون هو قلت لك ما حبيتش. طب هسه يعني ما في تعلق. حدا بحياتك؟ لا، ما في. Okay، يعني انت بنهاية الموضوع بهذا السؤال انك انت تعلقتي ما حبيت. تعلقتي وحبيتي لسه- بس ما لسه. اعترفتي. شيء هي، لا لا، الحب ما وصلنالوش. طيب تركتوا، بطلتوا تحكوا مع بعض ولا لسه بتحكوا مع بعض؟ Interview، لا interview. لا، Interview. انا عندي سناب يعني زي قناة تلفزيونية، بسأل وبس بجاوبك. ما يعني عادي عادي. ما اصدقاء. يعني انتوا انقطعتوا، انفصلتوا، بطلتوا تحكوا مع بعض؟ تعلقنا، حكينا عادي. يعني يعني كالعادي، عادي، سلام سلام.